السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ السلام الميمات. انا جيت اليوم غادي نقدم لكم واحد وصفه، يعني الوصفه ديال البرد، ان شاء الله تعجبكم وتستافدوا منها ومجربه. انا تنديرها دائما. انا نعاودكم نعاودكم عليا، يعني انا اللي جربتها. انا واحد المره درتني الكحه، مابقاتش تحيد ليا كاع، يعني الكحه كما كنقولوا كحه نيت على، يعني وشدات فيا، ما بغاتش تبرى لي، يعني نتحيد من الكحه شي مده ديال شهر ولا اكثر. عييت، ما تنمشي تنشري الدواء وتنشري شي، ما خليت، رحلت للفارماسيان للدار قولوا، يعني والو. وتلاقيت مع واحد السيده وقالت لي ديري هذا الشيء ورجعي ليا. قلت ماشي مشكل نجربها، علاش لا. وجيت شريت الليمون، يعني ليمون عادي، يعني تيتباع في المحلات، يعني الليمون. وكما قالت لي الوصفه ديريها درتها. وشوفي يا البنات، والله العظيم الا تنقول لكم، يعني مجربه درتها 3 ايام بحال لا تنكذب. هذوك الدوايات اللي شربتهم كاع ما داروا لي حتى حاجه. ولكن البنات هذه الوصفه صدقوني، يعني انا بغيت نشاركها معكم، يعني عندي تجربه لي فيها، يعني جربتها، يعني بغيت نشاركها معكم حتى نتوما. الا كان شي وحده مبرد بكحه، ولا في هذا البرد اصلا تيكون تيجينا الزكام بزاف وداك الشيء، ديروها مزيانه. هانتوما البنات معايا، عندي هاد الليمونه غسلتها مزيان، وعندي العسل الحر، يعني ضروري من العسل البنات مع هاد الوصفه، يعني غير معلقه ماشي بزاف، يعني ضروري تكون العسل ممتازه، يعني العسل الحر. هانتوما البنات هاد الليمونه غادي نطبخها في الماء، يعني غادي ندير فيها واحد 2 كيسان تاع الماء ونخليها تطبخ مزيان، ولكن نغطيها، يعني نغطيها باش داك سميتو ديالها طيب مزيان. وانتم غادي تشوفوا معايا كيفاش غادي ندير ليها ونشركها مع العسل. هانتوما غادي تشوفوا معايا الطريقه البنات. هانتوما البنات، انا درت فيها الطاوه، يعني ولا كاسرونه ولا اللي عندكم، انا درت فيها الماء، غادي ندير فيها الليمونه. هانتوما يعني شنو غادي نشعل عليه، نشعل عليها مافيه، غادي نقص عليها، غادي نخليها حتى تطبخ، وغادي نقص عليها مزيان البنات. واكيد خصني نغطيها ضروري البنات باش هادشي داكشي ديالها باش دغيا دير لينا، باش نجبدوا اللب ديالها لداخل ونصفيوه ونشاركوه معنا. حتى نتوما غادي تشوفوا معايا الطريقه، ان شاء الله تعجبكم. وصدقوني يا البنات الطريقه نتاع زوينه ومفيده، اكيد ما تضرك ما والو، الا ما براتك راه ما غاديش تضرك. ولكن انا قلت لك التجربه ديالي درتها، والله العظيم مجربه. انا فيا انا شاركتها معكم اليوم، حيت انا فيا اصلا الزكام ضربني البرد، وبغيت نديرها وبغيت نشاركها معكم البنات باش تستافدوا، علاش لا. هانتوما نخليوها تطبخ وخليها طيب، وغادي نشوفوا كيفاش نديروا لها، وتشوفوا الشكل ديالها النهائي ديالي كيفاش غادي نشاركها مع العسل ان شاء الله. هانتوما البنات، ها هو الطبخ، ها هو شرب الماء، خليت فيه غير شي شويه. دابا غادي نطفي عليه. دابا هانتوما، دابا غادي نحاول ما نحيد لها اللب نتاعها لداخل، يعني غير بالفرشيط. هانتوما بالفرشيط بحال ما امكن. هانتوما يعني منين الطبخات وهذا يعني كتجينا ساهله. صدقوني يا البنات، والله العظيم الطريقه مجربه، جربتها انا شحال من مره، يعني كديرها مره الاولى، كديرها يومين، يعني 2 مرات، يعني اليوم، يعني ولكن منين يبدا لك الزكام وصافي تحبسي وغادي تبري ان شاء الله. انا هذه هي الوصفه اللي تنديرها حتى الوليدات. صدقوني البنات، والله العظيم الا غزاله، يعني ما غضر ما والو. الليمون زوين، يعني فيتامين سي ومع العسل، يعني ماشي شي حاجه. هانتوما البنات، دابا غادي نحاول ما جبت هاد الكاس، انا غادي نديرها في هاد الكاس. دابا خصني ضروري نصفيها، انا غادي نصفيها هنايا
غادي نهزها حيت سخونه، ضروري تكون سخونه البنات. نعاون هانتوما، يعني ضروري نصفيوها باش ما يهبطش معاها داك. حنا بغينا غير الماء، يعني الماء تاع الليمون، يعني ديري شحال ما بغيتي، ليمونه وحده كافيه البنات، يعني كافيه باش ديروا الوصفه الزوينه الهائله اللي كتساعدك باش تبراي من الزكام، يعني من الكحه. هانتوما البنات هانتوما دابا غادي نجيب معلقه. هانتوما دابا عندي انا المعلقه هنا نتاع العسل، يعني لا اكثر ولا. هانتوما معلقه تاع العسل غادي نحاول نخويها هنا، يعني نزيد هاد شويه عندي. هائله يا البنات والله العظيم، غير ديروها، يعني معلقه ديال العسل الاخر يعني زوين. غادي نحركو مزيان، هانتوما غادي نحركوها مزيان باش يندمج العسل مع الليمون. هي اصلا سخونه، وهاد الوصفه البنات انا بغيت يعني تشربوها وهي سخونه، يعني ما تخليوهاش تتبرد، يعني هي سخونه احسن تشربوها. حركوها مزيان. هانتوما كتجي حتى في المذاق زوينه البنات، والله الا كتجي حتى في المذاق زوينه. نتمنى البنات يعجبكم هذا الفيديو وتجربوها حتى نتوما. الله يبعد عليكم المرض، الله يبعد على اي واحد المرض، ولكن زاد الوقيته نتاع البرد تيمرضوا لنا الوليدات تنمرضوا بطبيعه الحال، تيضربنا البرد. ولكن باش نديروها على روسنا، باش ندويو روسنا، يعني شي حوايج يكونوا بساطين عندنا في البيوت ديالنا، يعني ما نحتاجوش نمشيو نشريو من فارماسيان ولا من هذا. يعني هاد الحاجه البسيطه نديروها في الدار، يعني لينا ولوليداتنا. والحاجه الصحيه يعني العسل صحي والليمون صحي كذلك، يعني فيتامين سي. ان شاء الله البنات نتمنى هاد الوصفه تعجبكم وتكون استفدتوا معايا بشي حاجه ولو بسيط. يلا البنات ما تنساوش الاشتراك واللايك في القناه، وعملوا تفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد، وشي تعليق يكون زوين بزاف. كنشكركم بزاف على التعليق ديالكم اللي كتخليو لي في القناه ديالي، وعلى اللي تيتفرج القناه ديالي تنشكرو بزاف. يلا البنات والسلام عليكم، نخليكم نتلاقاو ان شاء الله في فرصه جديده. يلا مع السلامه.